Donc énergétique. L'aspect énergétique. بالنسبة للaspect énergétique بالنسبة ل EP يعني l'énergie اللي au borne ديال داك الجينيراتور اش غادي يساوي ليا؟ كتساوي ليا Q au carré sur 2C اللي هي Q. شنو هي Q؟ يعني ال U راه عندي كتساوي Q sur C، دونك ال Q هي ال U fois C. دونك إلا رفعت هادي أو كاري ال U كاري fois C أو كاري اش غتجيني هنا ان دومي سي U أو كاري، غتختار لي واحد سي. هادي بالنسبة لينيرجي. دونك إلا بغيت لا بويسونس اش كندير ليميت لوغسك دلتا تي طون فيغ زيرو ديال اش ديال ديك دلتا او بي سور دلتا تي اللي هي ليميت نتاعت ان دومي دونك ان دومي سي او كاري. دونك الان دومي سي راه كونستانت غتخرج ليا لبرا، دونك دلتا تي طون فيغ زيرو. دونك كتجيني هي الان دومي، دونك هي 6 sur 2 ou 6 sur 2 limite lorsque delta t est ناقص ندير دلتا يو كاري sur دلتا تي، وغادي تجيني هنايا ليميت ديال دلتا يو كاري sur دلتا تي. هادشي اللي كاين بالنسبة للكوندونساتور. دابا بالنسبة للبوبين. دونك بالنسبة للبوبين شنو هي بوبين؟ هي واحد لو فيل كوندكتور اونغولي سور ان ايزولون. داكوغ، هي نيت السامبول ديالها هي التعريف ديالها. دونك السامبول ديالها هي بحال هكا، وهي الأو بي. داكوغ، دونك بحيث الأو بي إلا كانت لا بوبين إيديال اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا ال دو اي سور دي تي. حنايا اش قلنا دابا؟ إلا كانت إيديال، ولكن نورمالمون في لا رياليتي عندنا موديليزاسيون ديال بوبين. كيفاش؟ عندنا واحد لا بوبين يعني واحد لاندكتونس اون سيري افيك واحد لا ريزيستونس دو فويت. داكوغ، دونك هادي ال عندهم نفس الاي، هادي كامله هي او. دونك هاد الاو بي اش كتساوي ليا؟ كتساوي ال دي دو اي سور دي تي بلس الار فوا الاي. وفوقاش كتكون عندنا لا بوبين راها ايديال فاش كتكون عندنا هاد لا ريزيستونس دو فويت ايكالا زعما طونفير زيرو. دونك فاش كتكون ايكالا زيرو كتمشي ليا هاد لو تيرم كيبقى ليا غير هذا، كتكون ديك الساعه ايديال. هذه بالنسبه للموديليزاسيون. بالنسبه لواحد الحاجه اخرى يعني اللي هي لاسوسياسيون. لاسوسياسيون اون سيري اون باراليل. نبداو باون سيري. بالنسبه لاون سيري بوبين بحال ريزيستونس، والعكس ديالهم كوندونساتور. دونك بالنسبه للبوبين نشوف مثلا جوج ديال لي بوبين، نكتبو هنا L1 وهنا L2 عندهم نفس الاي، نسمي هذه U A B بحيث هاد لو بوين هو A وهاد لو بوين هو B. نشوف U A B شحال غتساوي ليا. U A B ايكالا ل U1 زائد ل U2 كتساوي ليا ل L1 دي دو اي سور دي تي زائد ل L2 دي دو اي سور دي تي. إلا جيت عملت دي دو اي سور دي تي شتعطيني L1 بلس L2 عامل دي دو اي سور دي تي. دونك هذه هي الإيكيفالون ديالي فوا دي دو اي سور دي تي. غادي تجيني واحد لا بوبين اللي هي إيكيفالون ديزا فيها واحد لو اي، وهذا هو لو أ وهذا هو لو بي. هذه الإيكيفالون وهنايا يو أ بي.
داكوغ. هذا البلان ديال لاسوسياسيون اون سيري بالنسبه لجوج ديال لي بوبين. دونك اون جينيرال بالنسبه ل دونك ان بوبين اون سيري عندنا ال équivalent égale à la somme ديال ال k allant de 1 jusqu'à n. هذه بالنسبه لاسوسياسيون اون سيري. بالنسبه لاسوسياسيون parallèle en parallèle عندنا هنايا بوبين، عندنا هنايا بوبين. دونك هذه اي 1 هذه اي 2 وهذه ديك الاي ديالنا. هذه راها ل يو 1 اللي هي ال 1 فوا دي 2 اي 1 سور دي تي، وهذه ال ديال يو 2 اللي هي ال 2 فوا دي 2 اي 2 سور دي تي. دونك اليو ا بي، دونك حتى هذا هو لو بوان ا وهذا هو لو بوان بي. اليو ا بي اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا اليو 1 اللي كيساوي ليا اليو 2. دونك اليو 1 هو ال 1 دي 2 اي 1 سور دي تي، وال 2 هو ال L2 دي 2 اي 2 سور دي تي. داكوغ. وانا اش بغيت نعرف واحد ال ايكيفالون اللي غادي تجمع ليا ال 1 مع ال 2. دونك يجيني راسم بحال هكا، واحد ال ايكيفالون، وهنا الاي وهذه اليو ا بي. دونك ا بي. داكوغ. دونك هاد اليو ا بي اللي هي ال 1 فوا دي 2 اي 1 سور دي تي اللي هي ال 2 فوا دي 2 اي 2 سور دي تي راه كتساوي ليا ال ايكيفالون. داكوغ. ال ايكيفالون فوا دي 2 اي 1 دونك نقولو فوا دي 2 اي سور دي تي. دونك دابا شنو نديرو؟ نديرو نفس الحاجه كيف ما درنا في الريزيستانس، نحسبوا ال ايكيفالون سور ال 1 نشوفوا شحال كتساوي، ونحسبوا عاوتاني ال ايكيفالون سور ال 2 نشوفوا شحال كتساوي، ونشوفوا هادشي شحال غيعطينا. داكوغ. ال ايكيفالون اش كتساوي ليا ال ايكيفالون؟ كتساوي ليا ل يو ا بي سور دي 2 اي سور تي تي. Donc, le UAB sur le L T2I sur... لا ما خصنيش نعاود هاد ال L، سمحوا لي. Donc, le UAB sur D2I sur... le UAB sur D2I sur DT. D'accord. Sur le L1. شحال هي ال L1؟ هي ال UAB، هي ال UAB sur D2I1 sur DT. D'accord. دونك هنايا هاد نورمالمون كي غادي تكتب هادشي غادي تكتب هو ال UAB فوا D2I1 sur DT. دونك غادي نديرو لها، ما غاديش نكتب ديك دي سور دي تي حيت ما كافيانيش البلاصه، غادي ندير غير اي 1 بريم. اي 1 بريم هي دي 2 اي 1 سور تي تي سور ل اش غيبقى لنا هنا الاي ا بي، ونفس الحاجه الاي بريم. داكوغ. غنختزل بهادي تجيني هي الاي 1 بريم سور الاي بريم. وهنايا عاوتاني شنو هي الاي بريم؟ فين نكتبها؟ المهم خليوها ابار. الاي بريم هي الاي 1 بريم بلس الاي 2 بريم، لحقاش اف بلس جي بريم هي اف بريم بلس جي بريم. هنايا نفس الحاجه غتجيني في الاخير هي الاي 2 بريم سور الاي 1 بريم. دونك قلنا الاي سور الاي بريم لتحت كتكون. دونك الا جمعنا لهم لا صوم غتجينا هي الاي 1 بريم بلس الاي 2 بريم. هذه اش كتعطينا؟ كتعطينا هاد الاي بريم. والفوق بالنسبه الاولى الاي 1 بريم بلس هذه الاي 2 بريم.
دونك هادشي هو واحد. دونك هو واحد. دونك في التالي شنو عطاتنا ال équivalent sur le L1 plus le L équivalent sur le L2 كتساوي ل 1. إلا قسمت هادشي كله sur le L équivalent تجيني هي L1 sur L équivalent كتساوي ليا ل 1 sur le L1 plus le 1 sur le L2. Donc en général تجينا ل 1 sur le L équivalent ديال واحد لي ال يعني ديال واحد لي بوبين اللي راهم اون باراليل كيساويو لينا لا سوم ديال 1 سور ال كا من دو 1 جوسكا 1. هادشي بالنسبه لاسوسياسيون ديال دي بوبين يعني اسوسياسيون سيري و اسوسياسيون باراليل. دوك بقات لنا لاسبي انرجيتيك. l'aspect énergétique. Donc, l'aspect énergétique, on a l'énergie d'une bobine parfaite, donc, ou l'idéal, donc l'énergie d'une bobine parfaite. شنو هي parfaite؟ قلنا أنه الR يعني الR de fuite égale à 0. donc في الموديليزاسيون كترسم غير ديك لاندكتونس. دونك عندنا ال E PM كتساوي لنا 1 demi L I au carré. D'accord. Donc إلا بغيت أنا البويسونس ساهلة كندير ليميت lorsque delta t tend vers 0 ديال H ديال EPM. donc delta EPM sur delta t وكنحسبها. دونك ال 1 demi L راها بوزيتيف غتخرج. دونك غير بقى الهضرة غير في ال. دونك دابا وصلنا للبلان ديال دي بول اكتيف. دونك كيف ما قلنا قبيله دي بول اكتيف شنو هو المعنى ديالو؟ فاش كتكون اي ايكال 0 الاو راه ديفيرون دو 0. شنو هما الحاجات اللي قلنا انه دي بول اكتيف جينيراتور. دونك غادي ندرسو دابا جينيراتور كو سا سوا دو تونسيون ولا دو كورون. وزائد نعرفو شنو هي الحاجه اللي كتمكن انه هاد الاو تبقى ديفيرون دو 0 ميم سي الاي ايكال 0. المهم اول حاجه نديروها دابا هي نشوفو جينيراتور دو تونسيون. دونك نبداو به جينيراتور دو تونسيون. قلنا شنو هو جينيراتور دو تونسيون؟ جينيراتور دو تونسيون فاش كيكون ايديال بين قوسين générateur de tension continu supposé idéal est un générateur qui fournit entre ses bornes une différence de potentiel constante. donc كيف ما قلنا générateur de tension كتكون كيعطينا tension اللي هي constante U كتساوي constante يعني que soit le temps. دونك و شو سميتو ماشي ضروري ان الاي تكون كونستانت، لا على حساب على الاي عاوتاني هضره اخرى. حنا اللي تيهمنا انه الجينيراتور دو طونسيون كيعطينا واحد لا طونسيون اللي او بورن ديال داك الجينيراتور كتكون ديما كونستانت كي سوا لو طون. دونك الاي تقدر المهم الاي كتفاري على حساب لو طون. دونك كتفاري على حساب لو طون. بالنسبه للجينيراتور دو طونسيون دابا حنا غنهضروا على اساس ان الجينيراتور دو طونسيون ايديال. دونك الرموز ديالو كيفاش كيكون؟ يا اما هكا، هذا كنا كنعرفوهم شحال هادي داكوغ. دونك بلوس موان يعني لو كورون جي هكا والاو تكون هي هكا حيت هنا دي بول اكتيف. كاين هاد السامبول، كاين سامبول واحد اخر اللي هو هذا دير بحال هكا وكتكتب ديك الاو بحال هكا ولا ديك الاي. المهم الاي كتكون نفس المنحى. وكاين سامبول بحال هكا
داكوغ. هادو لي سامبول ديال جينيراتور دو طونسيون. دابا غادي المهم قبل ما نشوفوا شنو هو السبب اللي كيخلي لنا هاد لا طونسيون تبقى لنا ديفيرون دو زيرو كو سوا لو طون ميم سي الاي راها ايكال زيرو. قبل ما نديرو هادشي نشوفوا فاش كيكون يعني نشوفوا الموديليزاسيون ديال هاد جينيراتور دو طونسيون. موديليزاسيون بالنسبه للموديليزاسيون الجينيراتور دو طونسيون غادي تكون الموديليزاسيون ديالته هي هادي. غادي تكون حدا ريزيستانس دو فويت هنايا داكوغ. دونك غادي يكون عندنا واحد الاو هكا وهادي واحد ريزيستانس دو فويت. دونك نحط هادي مثلا او. دونك لو نورمالمون يعني في لا رياليتي لو ديال لي اوبورون ديال الجينيراتور ديالك لحقاش هذا كامل راه جينيراتور يعني في لا رياليتي. دونك هذيك الاو هي الاو هادي ناقص الار دو فويت فوا الاي. دونك نورمالمون هكا فاش كتكون عندنا يعني باش نقولوا بلي هاد الجينيراتور راه ايديال كيف ما رسمنا ليه لي سامبول ديالو هنايا بحقاش هادو راهم دي سامبول ديال ايديال وهذا موديليزاسيون ديالته. هادي خص تكون تونفيرس زيرو باش انه يبقى لنا ال u ايكال ل e ويكون عندنا ايديال داكوغ. دونك فاش كتكون عندنا واحد لا ريزيستانس اللي هي ايكال زيرو هادشي كيعني انها غتولي بحال الا انفيل. دونك الا ولات لنا هادي انفيل دونك كيبقى لنا غير الجينيراتور. هادي بالنسبه للموديليزاسيون ديالته. شنو هي دابا الحاجه اللي كتمكن لينا انه هاد الاي تبقى دائما ديفيرون دو زيرو؟ الحاجه اللي تتمكن لينا هي لا سيركولاسيون ديال لو شون الكتروموتور او ام في واحد الجينيراتور. دونك هي اللي كتدير لنا يعني هي اللي كتاسيوري لا ديفيرونس دو بوتونسييل ديك في ا موان في بي داكوغ. دونك كنكتبوا ال E اللي هي ديك لا سيركولاسيون اللي كتسمى اون فورس الكتروموتريس راه كتساوي ليا لانتيغرال سور ا بي هذا كونتور فيرمي داكوغ كيس ديال او ام يعني لو شون الكتروموتور فوا دي دو ال ايغالا في ا موان في بي. في ا موان في بي يعني هذيك لا سيركولاسيون ديال هاد لو شون الكتروموتور. المهم هادشي شويه الكتروستاتيك داكشي علاش ما دققتش منين يعني كيفاش درنا حسبناها. حنا اللي تيهمنا هي انه هاد الفي ا موان في بي راه هي ديك لا فورس الكتروموتريس او ديال داك لي جينيراتور ياك. وهاد لا فورس هي لا سيركولاسيون ديال لو شون الكتروموتور او ام. هادشي اللي كيهمنا حنا. ودابا غادي نتريتيو لي كا ديال هاد هادي. غادي نشوفوا لو كا الاول ديالت فاش كتساوي لينا يعني فاش كيكون عندنا لو جينيراتور راه ايديال. دونك نشوفوا لي كا فاش كتكون عندنا الجينيراتور ايديال ديك الساعات ال E كتساوي لينا ديك الكرون او اللي هي في ا موان في بي داكوغ. بالنسبه فاش ما يكونش ايديال يعني نكتبوا هنايا نون ايديال ديك الساعات هذيك ال E اش كتساوي؟ غتساوي في ا موان في بي اللي هي ديك ال E ناقص الار فوا الاي. دونك انا الا بغيت نجبد هاد الاي غادي تجيني هي ال E ناقص كرون او سور دونك هادي. دونك هنا اللي خصني ندير الموان وهنا البلوس لحقاش هادي غنردها لجهه وهنا غنردها لجهه سور ار. هادشي اللي كاين تيل كو هاد في ا موان في بي فاش كنبغيو نخدمو هادشي كنحطوها بوزيتيف. هادشي اللي كاين. دونك على حساب التمرين واش تعطيه مثلا ندير واحد المثال. الا عطاونا سيركوي بحال هكا عطاونا اون ريزيستانس بتيت ار وقالوا لنا هاد لو بوين هو ا وهاد لو بوين هو بي وهادي اون ريزيستانس كروند ار. اش غتجينا هاد لو اي هادشي كامل راه اون سيري
حيت كونتور فيرمي سور البيمن دونك كلشي اون سيري لحقاش كتمشي فيهم نفس الاي نكتبوا نفس الاي دونك الاو اللي او بورن ديال هاد الجينيراتور ناقص حقاش الاي الا كانت ماشي هكا هذا يكون ماشي هكا هذه الا كانت ماشي هكا هذا يكون ماشي هكا حنا بغينا في ا موان في بي ناقص الار فوالاي اش كيساوي ليا كيساوي ليا في ا موان في بي اللي كيساوي لحقاش هادي هي هادي كيساوي ليا الار فوا الاي دونك انا الا بغيت نجبد الاي اش غندير غندي هادي لهاد الجهه نعمل بالاي غتجيني هي ار بلس ار وغادي نقسم عليها دوك الاو سور الار بلس الار هي الاي دونك نتوما على حسب التمرين واش ايديال ولا ماشي ايديال المهم تستخدم التمرين عادي هادشي اللي كاين بالنسبه للجينيراتور دو طونسيون دونك دابا غادي نشوفوا لو كا الثاني ديال جينيراتور دو كورون دونك دابا جينيراتور دو طونسيون كتبوها générateur de pardon كنت بغيت نقول دو كورون تاج دو طونسيون ديجا في دو كورون بالنسبه للجينيراتور دو كورون كيف ما قلنا هذاك الجينيراتور دو طونسيون كيعطينا اي كونستانت كو سوا لو طون والاي راه كتفاري العكس ديالو هو هذا هذه كتعطينا الاي راها كونستانت كو سوا لو طون والاي كتفاري سولون لو تي دونك حنا اللي تيهمنا هو هاد الاي نسميوها اي جي نسميوها الاي ديال جي يعني جينيراتور دو كورون فاش كيكون ايديال اول حاجه اللي غادي نديروها شنو سميتو نديرو بعدا لي سامبول ديال الجينيراتور دو كورون ابري يعني لي سامبول فاش كيكون ايديال ابري نشوفو الموديليزاسيون ديالتو يعني الموديليزاسيون ديالتو في لا رياليتي دونك جينيراتور دو كورون الرمز ديالو بحال هكا الاي جي هي هادي ولا نقدروا نرسموها بلاصه ما نجي نرسمها هنايا كنجي كنرسمها هكا يجي داك هذا رمز الاول ممكن تكون بحال هكا يجي وممكن انه يكون بحال هكا بحال هكا هادو دي سامبول ديال جينيراتور دو كورون فاش كيكون ايديال بين قوسين انا غنقول لكم هذا الكلام وغادي نعرفوا من بعد علاش قلتو المهم يعني دورون داك بيريود اللي كنا كنديروا فيها البريزونطاسيون ديما كنا كنقولوا لي سامبول ضروري مهمين المهم بين قوسين واخا شويه نسبقوا الاحداث بالنسبه لي سامبول علاش مهمين كاين شي مرات المهم نهضروا مثلا على لي لوا الا جيت انت مثلا خدمتي تافنان ياك وبقيتي خدام وجيتي حتى لشيما يعني كلشي عندك صحيح وجيتي حتى لشيما ايكيفالون وبلاصه ما ترسم هذاك السامبول ديال جينيراتور دو طونسيون جيتي ورسمتي هي هذا تلفتي ولا ورسمتي هذا ولا وقع العكس جيتي ترسم نتاع نورطون وبلاصه ما ترسم هذا رسمتي داك الاخر يعني هنايا ما عرفتش الصراحه ولكن من الاحسن انه الانسان يرد البال هذا الشيء يعني ما حدك لي زابليكاسيون ديالك يعني العلاقات ديالك كلهم راهم مزيانين دونك حاول ما امكن ما تخطاش في هذا الشيء اللي زعما اللي عادي ديال لي سامبول ولا الوحدات ولا شي حاجه باش تضمن نقطتك حيتاش فهمتي دابا عندنا ما دوجنا سي 1 دونك نيشان سي فينال يعني عندك فرد واحد خصك تضمن نقطتك المهم سمحوا لي بين قوسين نكمل بالنسبه للموديليزاسيون ديال جينيراتور دو كورون بالنسبه للجينيراتور دو كورون هذاك الجينيراتور بحال هكا الاي جي هي هادي يعني هي هادي ما كيترسمش بوحدو هكا كيترسم مع واحد الريزيستانس دو فويت ار جي داكوغ بحال هكا
حنا نفهمو شنو هو دابا في هاد اللحظه، غنفهمو شنو هو الدور ديال الموديليزاسيون. دابا مثلا الا هو قال لك الاستاذ قال لك في الفرض مثلا شنو سميتو، عندك رسم لك جينيراتور ورسمو لك بحال ما هكا، ولكن قال لك باللي راه ماشي ايديال. داكوغ، دونك انت خصك تفهم باللي هاد الاي هادي راه ماشي هي يعني هاد الاي راه ماشي هي الاي جي. دونك انت الا بغيت تحسب مثلا كانت هنا شي ريزيستونس مثلا، ما غاديش تجي تقول لا الاو هي الاي جي فوا الار، لا عندك خطا، هادي راه الاي. دونك من بعد غنشوفو كيفاش غادي نديرو نحسبوها، يعني اللي مفاهمين عليها دابا هي انه الاي جي يعني الجينيراتور دو كورون كيكون اون باراليل مع واحد الريزيستونس دو فويت. دونك فوقاش غادي يكون ايديال؟ دابا نهضروا على فوقاش غيكون ايديال. فوقاش غيكون ايديال؟ فاش تكون ليا هادي طون فيغ بلوس لانفيني، يعني لي زيليكترون ما يقدروش يدوزو ليا هاد لابرونش، ديك الساعه بحال الا ما كايناش هادي، ديك الساعه يقدروا يدوزو، يعني ديك الساعه غتولي الاي هي الاي جي. دونك هادي نردو لها البال. نديرو مثال، نزيدو ريزيستونس ونشوفو واش غيطرا. عندنا هنايا الاي جي، دونك اي جي مع الار جي، دونك قلنا هادي هي الاي جي، بحال هكا، وهادي واحد الريزيستونس ار. داكوغ. المهم دابا ممكن اننا نخدموها بديفيزور دو كورون مزيانه، ولكن حنايا باقي ما قريناش، دونك باقي ما قريناش يعني في هاد لا فيديو باقي ما قريناش، يعني ما نخدموش به. الحاجه اللي غادي نديرو، عندي الار جي مع الار راهم اون باراليل، نردهم في وحده. دونك غيجيني لو كورون، يعني هنا شتي كنت غادي نرسم ديال دو تونسيون، يعني خصني نرسم دو كورون. دونك هكا، يعني هاد الاخطاء ما خصهمش يكونوا. اي جي وهنا ريزيستونس ايكيفالونت. هاد الريزيستونس ايكيفالونت اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا الار جي فوا الار سور الار بلس الار جي، وغادي دوز فيها اش من كورون، غيدوز فيها لو كورون اي جي. داكوغ. دونك شنو سميتو هادي، يعني لا طونسيون لي او بورن ديال هاد الجينيراتور دو كورون نسموها او، نحط هنا ا نحط هنا بي مثلا. هاد الاو ا بي راه كيساوي ليا هادي، دونك اللي هي الار ايكيفالون انا عندي حسبتها فوا الاي جي. انا فاش كنلقى الاو ا بي، دونك لقيت هادي، الا لقيت هاد الاو اللي هي او ار اللي هي الار فوا الاي، هاد الاي اللي كتكون جايه ليا هنا، دونك لقيت الاي هي الاو ار سور الار. متفقين؟ دونك بالنسبه للطريقه واحده اخرى، عندنا مثلا وصلنا لاش، وصلنا لهنايا، وصلنا لهذا الشيء، دونك لقيت شنو سميتو، لقيت يو ا بي. دونك هاد المره غنشد يو ا بي هي هادي. داكوغ. عندي الاي جي اش كتساوي ليا، دونك باقيين سابقين الاحداث ولكن ماشي مشكل، هادشي قرينا. هادي هاد لانتونسيتي دو كورون اش غادي تساوي ليا؟ غتساوي ليا ديك الاو اللي هي يو ا بي سور الار جي بلس هاد الاي اللي كنقلب عليها. المهم هادي طريقه واحده اخرى، حنا راه خدمناها ديجا، هادي غادي نشروها غادي نلقاو نفس الحاجه اللي غادي نلقاو به. هاد الاي، دونك الاي غتساوي ليا الاي جي ناقص يو ا بي سور الار جي. داكوغ صافي. ومن بعد غادي نشر ونشوف نلقى نفسها. هادو بالنسبه باش نعقلوا باللي الا رسم لك غير واحد وقال لك بلي ماشي نون ايديال، ما خصكش تقول باللي الاي اللي دايزه في هاد الريزيستونس هي الاي جي، خطا. لحقاش خصك ترد موديليزاسيون، يعني الاي جي مع واحد اون باراليل مع واحد الريزيستونس ار دو فيد، عاد تخدم الخدمه ديالك. هادشي بالنسبه لو كورون، يعني الجينيراتور دو كورون جينيراتور دو طونسيون. من بعد غادي ندوزو للديفيزور دو طونسيون مع الديفيزور دو كورون.
دونك دابا شنو قلنا غادي نديرو ديفيزور دو طونسيون ديفيزور دو كورون. نبداو بالديفيزور دو كورون. ديفيزور دو كورون. هنايا يعني لا كونديسيون اللي خصها تكون انهم يكونوا عندك لي ار كا يعني لي ريزيستونس. دونك داكشي علاش بلاص ما كتب لي ريزيستونس كتبت لي ار كا يكونوا اون باراليل. دونك الشيما ديالك ها كيفاش غادي تجي بحال هكا ريزيستونس ار 1 ريزيستونس ار 2 بحال طن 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 شي حاجه بحال هكا ريزيستونس ار ان. هادو كاملين يكونوا اون باراليل. وهادي الاي اللي داخله وهادي الاو ابي الى سميت هاد لو بوين ا وهاد لو بوين بي. دونك كيف ما قلنا عندنا دي ريزيستونس اللي هما اون باراليل. داكوغ. دونك شنو قلنا بالنسبه لاسوسياسيون ديال لي ريزيستونس اون باراليل عندنا ال1 sur R équivalent كتساوي ليا لا somme ديال لي 1 sur R I نسميها هكا allant de 1 jusqu'à n. داكوغ. شنو هي الحاجه اللي كتساوي ليا اليو ا بي هي اليو ان هي اليو ان موان 1 هي اليو 2 هي اليو ان. داكوغ. وانا عندي غير هادي. شنو كنعرف انا على شنو كنعرف على اليو اي دابخي لوا اوم هي الار اي. دونك واحد الاي هنا فوا الاي اي يعني الاي اللي دايزه فيه كتساوي ليا الار ايكيفالون فوا الاي هاد الاي. داكوغ. دونك بالنسبه للاي اي اش غتولي كتساوي ليا غتولي كتساوي الار ايكيفالون sur الار اي فوا الاي. داكوغ. بالنسبه لهاد الار اي دونك واحد يعني في ديك لا برونش اللي نتا بغيتي داك لو كورون ديالك ار ايكيفالون دابخي هادي. دونك كيفاش غادي اشنو غتساوي الضرب ديالهم كاملين. دونك اف 1 فوا الار 2 فوا الار فوا فوا الار ان سور الار 1 بلس الار 2 بلس الار حتى الار ان. داكوغ. دونك هاد القاعده كتسمى ديفيزور دو كورون والشرط انه يكونوا لي ريزيستونس راهم اون باراليل. بالنسبه للديفيزور دو طونسيون بالنسبه للديفيزور دو طونسيون الديفيزور دو طونسيون الشرط اللي خصو يكون انه دوك الار كا اللي عندك راهم اون سيري. دونك اجيك بحال هكا R1 R2 Rn مي هادي A وهادي B اون سيري قلنا هي عندهم لو ميم كور. داك. حنايا شنو شفنا في لاسوسياسيون اون سيري ديال لي ريزيستونس شفنا بلي R ايكيفالون راه كتساوي ليا لا سوم ديال لي R كا allant de 1 jusqu'à n. داكوغ. و دابخي دونك عندهم نفس الاي نشوف هادي يو 1 هادي يو 2 وهادي يو ان. ديك اليو اي اش غادي تساوي ليا غتساوي لي واحد الار اي فوا غران اي. دونك هاد الاي هادي اللي هي اليو اي سور الار اي. هاد الاي الا عوضت بالار ايكيفالون اش غادي تعطيني هي اليو ا بي. دونك اليو ا بي يعني هادشي كاملو سور الار ايكيفالون. داكوغ. غادي نشد هادي وغادي نشوف شنو بغيت انا بغيت اليو اي يعني لا طونسيون او بورن ديال واحد لا ريزيستونس ار اي كتساوي ليا الار اي يعني ديك لا ريزيستونس اللي انايا محتاج ليها لا طونسيون اللي او بورن ديالها سور الار ايكيفالون اللي ديجا حسبتها اللي هي لا سوم ديال لي ار كا فوا اليو ا بي. دونك اليو ا بي على حسب التسميه غادي تكون معطيك كيفاش
يا اما غيكون هادشي راكب مع واحد الجينيراتور، يا اما غادي يكون عاطينك تحسب في ا و في بي ودير في ا موان في بي، شي حاجه بحال هكا. دونك التمرين اللي كيحكم. دونك هادي هي ديفيزور دو طونسيون. دونك دابا بالنسبه للشابيتر 2 صافي، بالنسبه للكور صافي ساليناه. بقاو دوك لي غروندور لي سامبول لي زونيتي دو ميزور. دونك غادي نصورهم لكم وغادي نحطهم في التالي ديال الفيديو ان شاء الله. بون كوراج والله يوفقكم، وشكرا على المشاهده ديالكم حيت وصلتوا حتى لهاد لابارتي في لا فيديو.